طب قول لي برضه يا سوسي، انت ازاي بتاكل ب 10 جنيه في اليوم؟ يا عم راح اجيب لي نص كيلو لحمه مفرومه، وراح اجيب لي كيس مكرونه وعلبه بيضه ب 10 جنيه يا عم. ماشي، بس الكلام ده يكفيك انت لوحدك لكن مش باسره. مش بوصل ازاي يا عم؟ انت راح اجيب لي 3 علب تونه ب 2 جنيه. لو ده أنا الفيديو يا جدعان بقول لهم لو انا مش شغال ممكن اكل علب 10 جنيه. ده بس احنا دلوقتي بتتكلم على الاكل انا الفيديو الاكل اللي بس من غير شرب من يا غير سجاير. حبيبي انا بتكلم، انا لو الفيديو كان طالع الناس خدته وكل واحد فيهم فصله بدماغه. هي الناس بتتكلم عشان بس ان هو انت ما تكونش سبب مثلا ان ناس تروح ترمي نفسها مين في اكتر البحر واحد عمل وبتاع. اكتر واحد عمل عليا اللي انت ما كنتش غير شركه العبد لله. حصل ماشي، احنا بنتكلم في نقطه معينه ان انت قلت للناس مثلا انا باكل ب 10 يورو. يابا استنى بس كده، الكلام مش حش برسيم. انا طول عمري بقول لك انا بصرف 1800 يورو وانت شفت عشت. انا بقول لهم انا لو مش شغال وهم مزنوق انا ممكن ب 10 جنيه اكل عيالي. ما قلتش انا بصرف كام، حكايه انا بصرف كام، انا كام مره انا بصرف لي 60 70 جنيه في اليوم. المشكله في اخواتنا كل واحد بياخد الفيديو يفسره على دماغه. انت لو طلع تقرا قران الناس هتقول لك انت بتجود غلط. في ناس كويسه ومحترمه وبتفهم الواحد بيبقى عاوز ايه، وفي ناس ثانيه بتبقى اصلا